هيكورة. وفقا لصحيفة سبورت الكتالونية، لا تزال قضية مشاركة إنيغو مارتينيز بشكل غير قانوني في مباراة أوساسونا تثير جدلا واسعا. رغم خسارة فريق أوساسونا فرصته في كسب المباراة عبر القرارات القانونية مرتين، أولها من لجنة الانضباط ثم لجنة الاستئناف في الاتحاد الإسباني لكرة القدم، إلا أن الفريق مصر على متابعة القضية في خطوة قد تؤثر بشكل كبير على نتائج برشلونة. تعود تفاصيل القضية إلى مباراة الجولة 27 التي جمعت بين برشلونة وأوساسونا، حيث تم إشراك إنيغو مارتينيز الذي كان قد استبعد من قائمة المنتخب بسبب إصابة ضمن تشكيلة برشلونة، مما دفع أوساسونا لتقديم شكوى بسبب مخالفة القوانين التي تحكم وضع اللاعبين وانتقالاتهم. رغم ذلك، رفضت لجنة المنافسة والاستئناف الشكوى، معتبرتين أن مشاركة مارتينيز لم تكن مخالفة قانونية، وذلك بعد رفع القيود المرتبطة باستدعائه الرسمي من قبل الاتحاد. وفي حال أصدرت محكمة التحكيم الرياضي تاد حكمها لصالح أوساسونا بعد انتهاء الموسم، فإن برشلونة سيخسر المباراة بنتيجة من 0-3، ما يمنح أوساسونا 3 نقاط هامة في جدول الترتيب، ويؤثر على المنافسة على المراكز الأوروبية. الأمر لن يقتصر على أوساسونا فقط، إذ سيستفيد ريال مدريد بشكل مباشر من هذا القرار، حيث يتفوق حاليا برشلونة على الميرينغي ب4 نقاط، لكن مع خسارة البارسا للنقاط الثلاث ضد أوساسونا سيقل الفارق إلى نقطة واحدة فقط. هذا يعني أن فوز ريال مدريد في الجولة الأخيرة مع تعثر برشلونة قد يمنح الملكي لقب الدوري في سيناريو قد يثير جدلا واسعا. يمتلك أوساسونا مهلة 15 يوما بعد نهاية الموسم لتقديم استئنافه إلى محكمة التحكيم الرياضي، ما يعني إمكانية انتظار معرفة ترتيب الدوري النهائي قبل اتخاذ قرار رسمي بالاستئناف. هذا التطور الجديد يضع مستقبل الدوري الإسباني في حالة ترقب شديد.